ليس للأمة ولا لأي مسلم من قيمة إن هو بقي متفرجا على مهرجان ذبح إخوانه المسلمين ظانا أنه لن يذبح مع المذبوحين. المسلم أخو المسلم لا يخذله ولا يظلمه. من خذل مسلما في موطن يحب نصرته فيه خذله الله في موطن يحب نصرته. إن ترك صدور إخواننا المجاهدين مكشوفة لغارات العدو الصهيوني مع قفل الأبواب والمعابر أمام من يريد أن يغيث ملهوفهم ويواسي مكلومهم عار ستشترك الأمة في دفع ثمنه عاجلا أو آجلا. وإن تجريد الأمة ممن يقف في وجه عدوها الغادر سيفتح الباب لاجتياح أوسع وأفظع وأعظم وأبشع. فهل يفهم ذلك المسلمون؟ ساكتهم والناطق، عالمهم والجاهل، نائمهم والقاعد، والقائم والمجاهد والغالي والجافي، كلهم مطلوب رأسه، والمصلحة تقتضي التجزئة ولكل دوره. إن من يرجو من الأعداء خيرا مثل راج الطهر في عين النجاسة. والمؤمنون جسد واحد، الاعتداء على عضو اعتداء عليه كله، وبنيان واحد، الاعتداء على لبنة اعتداء عليه كله. فنحن بيت واحد في الأسى، وفي الهنا نفس لنفس تقي، من يمن الدنيا إلى شامها، من مغرب الأرض إلى المشرق. فدار كل مسلم دارنا، وإنما غزة من جلق، وإنما بغداد من كابل، وإنما صنعاء من المندق. لو كبرت في جموع الصين مئذنة سمعت في الغرب تهليل المصلين. ففروا إلى الله وكونوا يدا على عدوكم، وما النصر إلا من عند الله. إليك توسلنا بك اقهر عدونا، وطهر ربوع القدس من كل ظالم.